Again, up, lift, and relax. 2, lift more. Bravo. 3, 4, 5, 6, 7, 2 more. Go up. Yes, one last, and rest. All the way down. Elongate your spine. Yeah, that's it. Just هيك، ما تخلي راسك ينزل لتحت. That's it and up. يلا. برافو. 2, 1. آخر واحدة، put your hand on the floor. ايد على الأرض، ايد فوق راسك straight. ايه انزل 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 يا دكتور. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2 more. 1 and the other. Perfect. يلا بإيدك push صغيرة لقدام. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 more. 9, and rest. بننزل 1 knee. شو بدي خبرك الفن، رح تقصي ايدك. انا برايي صارت عقصة عنا الخيارة يا قلبي. لازم قصيها، معلش. بحب سليم المواضيع البسيطة. أنا بحب يعني آخر التاتشات تبعي، ما بحب كون بالتفاصيل الصغيرة. تعال شوف الزيتة، تعال شوف الزيتة. هلا بنشوف الرز اللي طبعا لمسات الخاصة. خلينا نشوف تحت please. نوني ال assistant تبع الشيف، أنا الشيف. الله yummy. عاملة بايلا مع shrimps كالامار. oh là là. تعال شوف السمكة. يلا فرجينا السمكة شو عم تعملي هون. Wow wow. شفت السمكتين؟ عم حمرهم. Big game. Yummy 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 yummy. انت حبي لو بتاكل خرا الصراحة وبتعيرنا سكوتك وبتنقبر بتسكر تمك، لانه ما خصك وما دخلك اللي انا شو عم بعمل وشو انت منك قاعد معي وما بتعرف انا شو عم بعمل بهول الايام كلها. مش لان انا ما بصور يعني انا ما عم بعمل شيء. فانت ارتاح وريح وروح شوف لك المزرعة الحيوانات تبعك انت يا حيوان، احسن لك. نجي ننقي الحليب وننقي القصص اللي بدنا نحطها بالعلب. نختار قصص يقدروا يعملوها لا بدون غاز يعني. ناخد الصراحة كمان شيء. قصدي علي يا سوسو. ايه لا بتخليني اطبخ، لا بتخليني اقلي بصل، صرت عم بطبخ بلا بصل. بتروحي اول ما تجي رام بتفسدي علي. ايه عم بطبخ بلا بصل. حلب وانت اوعى اوعى بيتي اوعى المطبخ اوعى الريحه اوعى. ما بيصير، بدي اطبخ، ما عم خليني احط لا بصل ولا انا نازله على البيت. فلت اختي. عم بتفسدي سارة، ايه لسانك طويل. Good morning. يعني انا كثير impressed. ليه you're impressed؟ انه يا اخي قومي قومي رح الجيم. Wow حبيبتي النشاط عندي مليون. يلا حنعمل plank challenge. حنعمل لك اياها 1 minute. هلا انا فينا 2 يلا 1 for you زيادة. يلا let's do it. عم بتزبط اجري. يلا شو مشلفة؟ عم تتحديني؟ أنا عادي يصير عندي فتاق وما أقعد. عم بزحط إجري. ما أنا مثلك. Same situation. لا بزحط إجري وحياة الصليب. 55 56. والله هلا خلصنا، هلا خلصت والله. رجعت. هلكنا. I'm proud of you. مشلفة مشلفة لعبت شيء صغير عم بتحرك. صح لو بكون عم بنقطي على نفسي ما بوقف. ما بدها تبين. صحتين صحتين. مطرح ما يسري يمري. كل يوم بيعدي خسارة علينا، ده شيء مش طبعا هديك المرة بس كنت بقطر كمان طلبت موي سبا، اجوا عملوا لي مساج وضفيري وشعري. هلا هيك حسيت انه جسمي تعبان كتير. شاطرين بالمساج بنات. Last time كمان كنت تعبانة، ريحوني كتير. وكمان هالمرة قلت طلبتهم يجوا لعندي كمان نفس البنات، كتير شاطرين البنات اللي عندهم، وبيعملوا حتى المساج ال Thai massage و very professional، نضاف كتير، شغلهم بال nails بيعقد. هلا عم بعمل مساج لانه حسيت حالي هيك I need it especially اليوم هيك، لانه حاسه جسمي تعبان. Hello hello باسكال، welcome back. خلصت شعري صراحة، حبيت ال volume. عم بعمل ضفيري at the same time. ايوه الشعر، ايوه ال volume، wow حبيت صراحة. الطقس اليوم خرج bronzage، خرج بحر، jet ski، fun. Let's do it.